طريقة التسجيل على مايكروسوفت إديوكيتور سنتر. ساين إن هيفتح لي. طبعا أنا ممكن أي حساب مايكروسوفت أو هوت ميل، حساب البيرسونال مش شرط الحساب بتاع الوزارة. وأقول هنا أعمل واحد كتير، جديد، create new one. هكتب هنا طبعا لازم يكون عندي حساب أصلا عشان هو هيبعت لي كونفيرم عليه. خلي someone عشان أنا فعلا الحساب ده متسجل. هنا بيقول لي use phone number instead. next phone number برضو هنا عشان already exists. طيب use your use email instead. هنجرب كده بياهو أو جيميل. قبل بالجيميل اهو. اقول له ايه create a password you would like to use with your account. عايز شو باسورد؟ طبعا لا، انا مش عايزها هنا. طريقة كود هيكون حاطط لي على الميل. هنا هيكون في بعت لي كود على الميل بتاع الجيميل. هفتح من هنا الجيميل بتاعي واشوف ايه. مايكروسوفت جايب لي هنا account team. create account using that for setting. We need to make sure a real person is creating this account. وهنا قال لي حط بقى التلاتة دي، ممكن تاخد معانا وقت بقى. 3 M Q J C X next. هنا بيكمل how old are you user that Gmail are you January. حط بقى القصص دي. بلاش بقى تبصوا بقى على القصة دي بقى، بلاش بقى نشوفوا الكلام ده. Egypt next.
This is your information. Yes. في ميل تاني جاي كده اهو، يوسف داد جيميل، وادي هنا نوتيفيكيشن ان في ميل تاني هنا ايه بيتكلم على ايه. your apps have access to your data Gmail if you please thanks. okay. كده انا سجلت، وهنا اهو اجي بقى على ايه، على البروفايل، ماي بروفايل، وابدا احط البيانات اللي انا عايزها. صح، مفيش حاجه خالص كده. unknown name